تقدر تحول كلود اي اي الى ماكينه انشاء محتوى بالذكاء الاصطناعي بدون ظهور، يقدر ينشئ لك فيديوهات طويله انيميشن، كمان يقدر ينشئ لك فيديوهات اعلانيه، كل ده طبعا بالذكاء الاصطناعي من خلال ربطه عن طريق الام سي بي الخاص بهيكس فيلد بشكل مجاني بالكامل لمدة 24 ساعة. تقدر تستخدم نموذج سي دانس 2، تقدر تستخدم جميع نماذج توليد الفيديو والصور بشكل مجاني للمستخدمين الجدد. خليني اقول لك ازاي تقدر تستخدم الطريقه دي وتنشئ فيديوهات باستخدام كلود اي اي. واهلا بيكم في قناتنا مونستر للمعلومات. وفي البدايه اول خطوه لو ما تعرفش، فكلود اي اي تقدر تربطه عن طريق الام سي بي لمنصات كتيره جدا، وده بيخليه يستخدم ادوات اكتر. كل عليك هتروح على خيار كاستمايز، بعد كده تروح على كونكتورز، بعد كده تضغط على زر اد كونكتور، بعد كده تضيف هنا رابط الام سي بي بتاع الموقع اللي انت عايز تستخدمه. فاحنا هنستخدم هيكس فيلد ام سي بي، واللي تقدر تستخدمه زي ما انا قلت لمده 24 ساعه لو انت مستخدم جديد، وهشرح لك ازاي تحصل على 24 ساعه المجانيه وبعد كده تكمل الاشتراك او تلغيه. هناخد رابط الام سي بي ده ونربطه هنا بكلود، وبعد كده نقدر نسميه مثلا هيكس فيلد ام سي بي. طبعا انا ضايفه قبل كده، وتضغط على زر اد، فقال لي ان انت ضايفه قبل كده. بعد كده هيطلب منك ان هو يعمل كونكت وهيتصل معاك بشكل مباشر، وبكده يكون انت ربطت منصه هيكس فيلد مع كلود اي اي. تاتي الخطوه اللي بعد كده، وخليني اقول لك ازاي تاخد ال 24 ساعه المجانيه من هيكس فيلد عشان تستخدم الام سي بي بتاعهم داخل كلود بشكل مجاني. عرف ازاي تحصل على العرض ده. في البدايه هسيب لك رابط المنصه في الوصف، فور الانتقال اليه هيفتح لك بالشكل ده، ولازم أن تكون اول مره تسجل في المنصه. لو انت استخدمتها قبل كده تقدر تعمل حساب جديد، وكل الحكايه ان انت تضغط على ساين اب اند جيت فور $0 زي ما انت شايف كده. العرض بيظهر لك كده، بيقول لك ان انت تحصل على يوم كامل وكمان 19 ساعة و45 مينت، ده الوقت المتبقي لانتهاء العرض. هتقدر تستخدم سي دريم 5 برو وكمان نانو بانانا برو واكس فيد ديسول وكمان سي دريم ونانو بانانا، وكل نماذج توليد الصور وتوليد الفيديو. كل عليك هتضغط على ساين اب اند جيت فور $0، تضغط عليها بالشكل ده. هيطلب منك ان انت تسجل دخول، تقدر تسجل دخول عن طريق جوجل او عن طريق اكونتك في ابل او مايكروسوفت، او تقدر تكتب الايميل عادي. انا هسجل عن طريق جوجل، اسهل واسرع. ومباشره هيبدا بيسجل معايا دخول بالشكل ده، وبيقول لي ان انت دلوقتي عايز تستخدمه كشخص ولا تيم. انا طبعا استخدام شخصي. بيقول لي انت هتستخدمه في ايه، سواء هتتصفح لسه ولا عايز تعمل ايه، وتقدر تحدد مستواك، تقدر تختار اي حاجه انت حاببها. وبيقول لي دلوقتي تقدر تحدد الحاجات اللي انت محتاجها، ممكن تحدد اي حاجه بالشكل ده، ونضغط على كونتينيو. هو بس عشان يخصص التجربه بتاعتك. ومباشره فتح لي الواجهه دي. هنا قال لي ان انت مؤهل ان انت تحصل على 58% خصم على الخطط المدفوعه لو انت عايز تعمل تحصيل عشان تستخدمها، او تقدر تستخدم البرومو كود اللي هو عطاهولك ده في اي عمليه دفع لو انت عايز تاخد ال 85% خصم على الخطط لمده شهر بعد ما انت حابب. لو احنا مش عايزينها هنقفلها بالشكل ده كده. وزي ما انتم شايفين دلوقتي انا معايا الخطه الفري بلان عادي جدا، انا خطتي مجانيه، مفيش معايا كريدت الا 10 كريدت. بعد كده كل عليا هروح على واجهه انشاء مثلا صور بالشكل ده. لو اخترت النماذج هتلاقيه ظاهر لي نيو تقدر تستخدمه، المكتوب عليه بريميوم ده مش هتقدر تستخدمه. فخلينا نستخدم مثلا نانو بانانا برو العادي جدا، او سي دريم 5 لايت على حسب ما انت حابب. واقول له مثلا خلي الصوره 2K، ونقول له ولد مشهد انمي لقتال بين ساموراي بالشكل ده. ممكن نحدد الابعاد 16:9 ونقول له دقه سينمائيه، نضغط على جنريت. بدا يولد معايا الصوره عادي جدا بدون ما ادفع اي حاجه. مباشره ظهرت لي الصوره بالشكل ده، وطبعا هي متولده بجوده 2K، وده نموذج سي دريم 2. والمناسبه كل ده انا لسه بستهلك ال10 كريدت الخاصين بالمنصه اللي بيديهم لي بشكل مجاني. طبعا دول هيكونوا للصور بس، لكن لو رجعنا تاني لصفحه العرض هتلاقيه بيقول لي هنا ليميت اوفر $0، تقدر تشترك لتجربه مجانيه ب$0. لو ضغطت عليها بالشكل ده هيوديني لصفحه الدفع. هنا صفحه الدفع تقدر تسجل باي فيزا معاك مقبوله. انا بستخدم كاست او ريدوت باي او بايبت او غيرها، هسيب لك رابط الحصول عليها في الوصف. تقدر تكتب رقم الكارد هنا وكمان رقم الحساب والسي في في، وهيقول لك ان انت هتدفع $49، لكن بعد اليوم، يعني في اول يوم انت مش هيتخصم منك اي حاجه، يعني فور ما هتسجل كده مش هيخصم منك اي حاجه اطلاقا. لكن بعد انتهاء ال 24 ساعه هيخصم منك. يعني هو هنا بيقول لك 1 day free، هتقدر تستخدم المنصه بشكل كامل بشكل مجاني. لو انت ما لغيتش الاشتراك بتاعك هيخصم بعد كده $49. تقدر تلغي او تقدر تستمر في الخطه على حسب ما انت حابب. لكن كده دي الطريقه اللي انت تاخد بيها يوم كامل مع اقوى نماذج الذكاء الاصطناعي بدون حدود حرفيا، وتولد الصور والفيديوهات اللي انت عايزها. قبل ما ال 24 ساعه ينتهوا تقدر تلغي الخطه بتاعتك او تستمر فيها على حسب ما انت حابب. كمان تقدر تستخدم
ابل باي او جوجل باي وتدفع بيها داخل المنصه. خلينا اكتب بيانات الكارد بتاعتي، وبعد كده بعد ما اكتب بيانات الكارد هضغط على ستارت، وبيقول لي ان انت مش هيخصم منك اي حاجه. ظهر لي طبعا على الابلكيشن الموافقه، هضغط على بروف، وزي ما انتم شايفين كان ظاهر لي ان هو مش هيخصم اي دولار نهائيا، ولحد دلوقتي ما خصمش اي حاجه من التطبيق والمعامله تمت. ظهر لي الخيار ده ان هو دلوقتي هتم التاكد من حاله الحساب البنكي بتاعك او الفيزا اللي انت ادخلتها، وهيبدا معاك الخطه المجانيه بزيرو دولار. لو حبيت طبعا بعد كده تزيل الكارد، لو انت عايز تلغي الاشتراك تقدر تروح على سبسكريبشن، بعد كده تختار الحساب بتاعك وتضغط على ريموف كارد، او تقدر تضيف وسيله دفع تانية، او تقدر تضيف ملفات الدفع بتاعتك من هنا من خيار سبسكريبشن الظاهر داخل صفحه اكس فيلد هنا. بعد كده نقدر نروح نولد اي حاجه احنا عاوزينها، سواء كنت هتستخدم نموذج توليد الصور او نماذج توليد الفيديو على حسب بقى ما انت حابب. تقدر تستخدم سي دانس 2 4K او تستخدم جيميناي فلاش او كيلينج 3، كل ده لمده 24 ساعه من تاريخ انشائك للحساب واشتراكك في الخطه بنفس الاسلوب اللي احنا اتكلمنا عنه ده. تاتي الخطوه اللي بعد كده وانا بسهل لك كل حاجه، هتروح على خيار سكيلز، بعد كده تختار على اد سكيل وابلود سكيل، وهسيب لك رابط السكيل دي. كل عليك ان انت تسحبها وترفعها هنا او تختارها من الكمبيوتر بتاعك او الموبايل على حسب انت بتستخدم ايه. بعد كده كل عليك هتضغط على زر سلاش ونحدد السكيل اللي احنا لسه رافعينها اللي هي فوكس موشن جرافيكس. بعد كده هسيب لك البرومت البسيط ده، هقول له بستايل فوكس ستايل انيميشن، عاوز اعمل فيديو يكون مدته دقيقه مثلا، انت تقدر تحدد الوقت اللي انت محتاجه، يكون عن شيء يثير فضول الناس في الوقت الحالي. ولازم توضح له الجمله دي لو انت هتولد فويس اوفر باللغه العربيه. هقول له عشان اللغه العربيه لازم تستخدم 11 v3 بدل نموذج سيد اوديو. طبعا انا جربت كتير وبديك الخلاصه عشان ما تضيعش وقتك وتطلع فيديوهات ما تطلعش مظبوطه بلغات مختلفه، لان النموذج التلقائي اللي بيستخدمه هو سيد اوديو وبيطلع الصوت مش كويس باللغه العربيه، فعشان كده هنستخدم 11 v3 وهو متاح برضو ده. كمان يفضل ان انت تقول له ابعاد الفيديو اللي انت عايزها 16:9 ولا 9:16، يعني فيديو شورت ولا عايزه فيديو طويل عادي. بعد كده هنعمل على ارسال، بدأ يتعرف على اخر الاخبار المنشوره في المحتوى العربي. لو انا عندي موضوع معين ممكن اقول له اعمل عن الموضوع الفلاني وانشئ فيه مباشره، لكن لو انت عايزه يبحث عن الترندات هتقول له شوف حاجة بتثير فضول الناس في الوقت الحالي وتسيبه هو يختار. دلوقتي قال لي ان هو هينتج فيديو بستايل فوكس ستايل مدته دقيقة عن ليه مايكروسوفت بتستخدم جيش من الذكاء الاصطناعي لصيد الثغرات قبل القراصنة. فاقول له تمام، يعني فكرة انا لو كنت قعدت ابحث عنها ما كنتش هلاقيها. فاضغط له على allow عشان يبدأ يولد الصور والفيديوهات، وكمان يولد الفويس باللغة العربية زي ما احنا وضحنا له. وتقريبا بيستخدم نموذج جيميناي اومني فلاش عشان يولد الفيديوهات بستايل فوكس ستايل. وابقى اعمل لكم فيديو تاني لو انت مش عايز تستخدم الطريقة السهلة دي وعايز طريقة تفصيلية اكتر، ممكن نعمل لكم فيديو بيوضحها ونستخدمها داخل فلو الخاص بجوجل. وهو بعد طبعا اكتر من طلب لانشاء فيديو وانا بوافق عليه بشكل تلقائي. هو بيقسم المشاهد لعدد الفيديوهات عشان يطلع في الاخر 1 دقيقة. وده كان اول مشهد ظهر، ممكن نفتحه كده. طبعا الانيميشن بتاعه كويس جدا. خلينا نشوف بقية الفيديوهات وهو هيربطها ببعضها، وكمان هيولد الملف الصوتي بشكل تلقائي. وبالمناسبة لو انت عندك فكرة معينة تقدر تبعتها بشكل مباشر وهو هينشئها لك، مش لازم تسيبه وهو يدور على الترند. وتلقائيا بدأ يولد الفويس اوفر. خلينا نشوفه مظبوط باللغة العربية ولا لا، لان انا جربت في شروحات تانية لكن مسجلتش طبعا الشرح. اللغة العربية تمام مظبوطة، فاضغط له على allow بعد كده. ولازم تتأكد من اول فيديو ومن اول فويس اوفر يطلعه لك ان دي الحاجات اللي انت طالبها وباللغة اللي انت طالبها. ولو اتبعت نفس الاسلوب ده انت ان شاء الله مش هتلاقي فيه حاجه غلط. لكن انا بقول لك كده عشان تضمن النتائج تطلع معاك مظبوطه وما يهلكش معاك كريدتس فيلد. ولو لاحظتوا ان انا لحد دلوقتي بستخدم الفري بلان الخاصه بكلاود وما احتجتش للخط المدفوع داخل كلاود، فقط كريدتس من هي اللي هتكلفك، وده لو انت هتستفاد من الفيديوهات دي طبعا. وفي خلال لحظات هو تلقائيا انهى توليد الفويس اوفر. اقدر اسمع كل فويس اوفر بشكل منفرد او احمله بشكل منفرد او اعمل له من اول وجديد. وكمان دي الفيديوهات هو انشأها من تلقاء نفسه. وبعد كده في النهايه خالص جمع لي الفيديوهات دي في الفيديو النهائي ده، وكل ده جوه الفري بلان الخاصه. لكن طبعا زي ما انا قلت هو من هيكس فيلد. خلينا نشوف النتيجه النهائيه، وده الفيديو النهائي. خلينا نتفرج عليه وقولوا لي رايكم. في يوليو أصلحت مايكروسوفت 570 ثغرة أمنية في تحديث واحد، رقم قياسي لم تشهده الشركة من قبل. هذا الرقم أكبر ب4 مرات من العام الماضي. فهل أصبحت أنظمتنا فجأة أضعف بكثير؟ الجواب مختلف تماما. فمايكروسوفت أطلقت أكثر من 100 عميل ذكاء اصطناعي يتصيدون الثغرات ليل نهار. هذه العملاء تتجادل فيما بينها وتحاول إثبات أن كل ثغرة يمكن استغلالها فعليا قبل إصلاحها. لكن المهاجمين يستخدمون نفس السلاح،
فاثنتان من الثغرات كانتا مستغلتين فعليا قبل صدور الترقية. فالمعركة لم تعد بين برمجيات وقراصنة، بل بين ذكاء اصطناعي يهاجم وآخر يدافع في سباق لا يتوقف. الفيديو كان محتاج يكون أطول من كده عشان يدينا معلومة كاملة، لكن ده فيديو مختصر. وفي النهاية ده كان باختصار ازاي تقدر تستخدم كلود مع الام سي بي الخاص باكس فيلد بشكل مجاني بالكامل، وتقدر تولد اعلانات او فيديوهات. لو حابب تشوف استخدامات تانية للام سي بي تقدر ترجع للفيديوهات اللي انا شرحتها قبل كده لانشاء الاعلانات وانشاء محتوى لليوتيوب وغيرها من الشروحات لاستخدام الام سي بي الخاص باكس فيلد على كلود اي اي. وفي النهاية كان معاكم احمد من قناة مونستر المعلومات، وسلام. وفي النهاية يمكنك الاشتراك في قناتنا مونستر للمعلوميات لمشاهدة المزيد من الفيديوهات لتنمية مهاراتك. شكرا لكم على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.